انه شو عم تعمل يعني هلا؟ مثل ما لك شايف، تارك لك هالقصر ونازل على الشام. عم تعاقبني على شيء انا مالي ذنب فيه؟ شو بدك تعمل بالشام؟ ما انك شايف الوضع هنيك كيف مكركب؟ بلا شايفه، وشايفه احسن منك، بس خليني انزل اشرف لي، لانه هي ما عادت عيشة. طب بس فهمني، انا بشو غلطت معك؟ اذا وحده طق مخها وفاز غرام علي ليلة عرسها، انا شو دخلني؟ انت شربكتها للبنت وفوتها ب 600 حيط. على انت حلوة كثير وانت احلى مرة بالعالم، وكله هيك بصوتك السلال مع تدبيله عيون لحد ما لحست لها مخها وخربت عليها جوازي. وانت زعلان لانه خربت جوازتها؟ وينه جابر؟ جابر؟ اسمع انتو وياه، معكم لبكرة الصبح لحتى تتركوا الغرفة، مفهوم؟ أنا هلا ماشي أبو رياض، وحقك على راسنا، ستور ما شفت منا. أبو رياض في مجال نحكي كلمتين جوا؟ شوفوا لك، أنت بالذات مالك حكي معي منوب، يا عيب الشوم عليك، عملناك مثل أخ لإلنا، لك تفوق. لك يا أبو رياض الموضوع مو هيك أبداً، فوت لحتى فهمك الله يخليك. لك عيدك ولاك ما نفهم منك شيء منوب، لبكرة الصبح بتجيب المفتاح، فهمت؟ إيمن بالك فكرة النزلة على البلد؟ خلينا نفكر شو بدنا نعمل بالورطة اللي احنا فيها. شو بدك تعمل؟ مو شو بدنا نعمل. طيب ماشي، وين بدك تقعد إذا نزلت؟ وين ما كان، بقعد عند أولاد عمك بضاحة قدسية لبين ما أدبر راسي. ولك يا سيدي بنام بالجناين أشرف لي. امسكي، شو هاد اللي عم تلبسه؟ اشلحوا امي اشلحوا. البيس هذا اطفالك، البيس الله يرضى عليك. سيك هيك ولا؟